دازت 23 يوم وجمعت غير 545 درهم، ولكن اليوم غادي نبدل كلشي. في هذه المدة اللي دازت كاملة صراحة حسيت باللي خصني نوقف، ولكن الربح ما كيجيش غير بالكلاس وبهكاك. هنا قلت عدم التركيز على حاجة وحده ما عمرو غادي يجيب شي فائدة، وإلا بقيت مخربق وكندير بزاف ديال الحوايج ما عمرني غنوصل للهدف ديالي. هادشي علاش قررت انني نختار جوج ديال الحوايج اللي غادي نبني عليهم هاد الحلم هذا ولا هاد الهدف. ما بين هاد الحوايج هادو صراحة اللي غادي نحاول انني نخدم عليهم اللي هما les parfums، اللي غادي يكون الهدف نتاعنا هو اننا نبيعو 20 بارفان كل نهار، بالاضافة الى حاجة اخرى اللي هي l'agence marketing ديالنا اللي غادي نديرو ان شاء الله باذن الله. صراحة كنت déjà سميناها واحد السمية اللي هو الرواج marketing. صراحة فاش دخلت كنقلب لقيت باللي déjà الناس دايرينها، déjà الناس هنا في المغرب واخدين هاد السمية هادي. هادشي علاش غادي نحاول انني نبدل ان شاء الله السمية من الرواج لشي سميه اخرى اللي غادي نحاولوا نقلبوا عليها ان شاء الله اليوم في هذا الفيديو هذا. اليوم ان شاء الله غادي نحاول نخدم على هاد l'agence هادي، نلقاو ليها سميه، نديروا لها لوغو. صراحة déjà صوبنا هادشي كامل، ولكن السمية فاش لقيتها déjà كاينه غادي نحاولوا نديروا شي سميه اللي غادي تكون خاصة بينا حنايا، اللي ما غاديش يكون بحالها في السوق. علاش؟ باش شي الا بنادم قلب عليك بديك السمية غادي يطلع ليه نتايا ماشي واحد اخر. زيد عليها صراحة بالنسبة les parfums اليوم ان شاء الله غادي نحاول نصور فيديوهات les parfums. غادي نحاول نصور اليوم، صراحة ما غاديش نبدا التحدي نتاع نبيع 20 بارفان في النهار. اليوم ان شاء الله غادي تكون غير البداية جديدة نتاع الخطة جديدة اللي غادي نحاولوا نصاوبوا فيها بزاف ديال الحوايج اللي كما قلت لكم خصنا نصاوبوا page l'agence نتاعنا ونشوفوا شي سميه اللي نديروا ليها، ونحاول انني ندير les vidéos على حسب les parfums باش اننا نحاولوا نلونسيوهم ان شاء الله في ال page نتاع les parfums اللي سميتها Kiosque Élégance، اللي غنخلي لكم الرابط ديالها في التعاليق ان شاء الله. وبالنسبة حتى l'agence نتاعنا هادشي اللي غادي نحاول ندير، غادي نحاول نصايب شي لوغو اللي يكون مزيان. نشوفوا بعدا السمية، اول حاجة غادي خصنا نديرو هي اننا نلقاو شي سميه اللي مزيانه وتكون خاصة بينا حنايا، وغادي نصاوبوا واحد ال page ان شاء الله اللي غادي نحاولوا نخدموا عليها باذن الله. صراحة بالنسبة للسميه اللي كانت قبل صراحة كانت عجباني اللي هي الرواج، mais فاش لقيتها ما خصكش دير نفس الحاجة. هادشي علاش ان شاء الله غادي نحاولوا نقلبوا على شي سميه اخرى. غادي نحاول ندخل ChatGPT نعاودوا نشوفوا السميات اللي كاينين، السميات اللي يقدر يعطينا اللي يكونوا مزيانين en même temps يكونوا عندهم معنى. donc الاخوان غادي نحاول نصور واحد الفيديوهات les parfums اللي غادي ندير بهم اشهار ان شاء الله، اللي غادي نحاول نبوستيهم في فيسبوك انستغرام، اللي غنخلي لكم الانستغرام كما قلت لكم، غنخلي لكم الانستغرام لتحت في les commentaires. donc غادي نصور فيديوهات اللي بساط وانتم غتشوفوا معايا كيفاش، وغادي نوريكم ال résultat في الاخر. صراحة نحاول نبدا نصور بزاف ديال الفيديوهات واللي كنبان لي فيه ال plan مزيان راه غادي نحطو لكم. المهم نخليكم معايا وانا نصور ال pack ديال ثلاثة ديال العطور. الاخوان راه باقي جي يا سيدي نريحوك فابور، جي تريح فابور. normalement كي خصك تعاود الاخوان، عادي عادي، انا كنوريكم الكواليس نتاع كيفاش دير تصور فيديو اعلاني غير بالتليفون صافي. المهم غادي نحاولوا نبدا نصور بزاف نتاع les vidéos ونشوف شكون فيهم اللي غادي يجي مزيان. السلام عليكم الاخوان، جيناكم بواحد العرض اللي جميل جميل وهوته ديال بصح. عندنا ثلاثة ديال les parfums، ثلاثة ديال les parfums بشحال اسيدي؟ ب 50 درهم. ثلاثة ديال les parfums 20 مليلتر غير ب 50 درهم. جيو نريحوك فابور اسيدي، جي تريح فابور وسير وانت مريح، فهمتي؟ بارك. هذا الفيديو هذا غادي نحاولوا نبوستيوه ولا شي فيديو فيهم. المهم راه الفيديو اللي اختاريت ولا اللي غادي نختار من بعد، حيت راه غادي نزيد غير خصني نصور فيديوهات وحدين اخرين تنشوف شكون اللي غادي يعجبني فيهم. donc الفيديو اللي عجبني راه غادي نحطو لكم هنايا غتفرجوا فيها الاخوان، وغادي نحط لكم المهم داكشي اللي درت كامل راه غادي نحطو لكم ان شاء الله باذن الله. العرض ديال ثلاثة ديال les parfums غير ب 50 درهم، ثلاثة ديال les parfums 20 مليلتر غير ب 50 درهم. جي وتريح مع راسك، جي يا سيدي نريحوك فابور وسير وانت مريح. donc خلاصه نتاع القول الاخوان، او خلاصه نتاع هادشي اللي بغيت ندير هو انني غادي نرجعوا les parfums au même temps نحاولوا نديروا واحد l'agence marketing اللي بها غادي نحاولوا نبداو نديروا اشهارات. l'objectif نتاع كل نهار في هاد جوج ديال الحوايج اللي اختاريت هو انني نبيع 20 بارفان كل نهار، en même temps ندبروا على client ولا جوج في النهار. هي صراحة باش نجيب client كل نهار اولا نبيع 20 بارفان في النهار صراحة شوية قاصحة. حنايا قربنا نساليو التحدي نتاعنا، حيت صراحة خصنا نزيرو راسنا باش نوصلوا لداكشي اللي بغينا. بالنسبة للسميه الجديدة الاخوان اللي اختاريت لهذه ال page نتاعنا اللي هي G Line Marketing Agency. G Line هذه هي السمية اللي اختارينا اللي غادي نديرو في ال page ان شاء الله، اللي غادي تكون السمية نتاع l'agence نتاعنا واللي غادي نبداو نخدموها بزاف. وعليكم السلام ورحمة الله. ديال المخزن تكون وقيله عاديين، ما قالوكش شي عبار؟ داروا ديال ال passeport. ايوا صافي ديرهم بالعبار ديال ال passeport. كيريقلوهم الا قالوك ديال ال passeport كاين فيهم بزاف. وداك الخلفية كتكون كاينه في البيض وفي الزرق وفي ال gris. صافي normal حتى الزرق. بغيتي دير الزرق ماشي مشكل. ما هما ما عندهمش شي مشكل. الا واش قالوا لك غير ديال ال passeport بحال ديال ال passeport ديرهم في البيض. ديرهم في البيض. درتهم انا في الزرق. درتيهم déjà في الزرق. درتهم. وندفع بهم ونشوف. ياك. حيت normalement ال passeport كيكون البيض والزرق وال gris. مرحبا صديقي، الله. Voilà هادشي علاش فهمتي هادشي شي مرات باش ما كنلقاش كيفاش ندير نصور، هذا هو السبب. كيكون ال client donc ما يمكنلكش تخليه ولا شي حاجة. ما عليناش. من الحوايج الصراحة اللي غادي نحاول نبدا نديرهم اللي هما انني نلقى الناس اللي غيبداو يبيعوا لي les produits الا ما كنتش انا مسالي. Donc خصني ندبر على شي ناس اللي غادي نكون مثلا هما يديروا اشهار في فيسبوك، ومن الاشارات اللي غنبدا نديرها انا و même temps من الاشارات اللي غيبداو يديروا هما، فهمتي. غادي نحاول مثلا ناخذ واحد 3 د الناس ولا 4 اللي غادي نبدا نحاول انني نصيفط لهم مثلا ال produit، وكل حاجة باعوها هذيك الساعة تيبداو يشدوا عليها مثلا واحد الرباح اللي غادي يكون مثلا 5 دراهم شي حاجة بحال هكايا. ديك الساعات فاش نفكروا ان شاء الله في الربح اللي غنديروا لهم ونقولوا لكم. من غدا ان شاء الله غتبدا البداية الفعلية ان شاء الله في هذا التحدي هذا، التحدي اللي صعيب صراحة ولكن حتى حاجة مو مستحيلة. هادشي علاش غادي نكملوا في التحدي نتاعنا حتى نوصلوا لداكشي اللي بغينا ان شاء الله باذن الله، والقادم افضل بطبيعة الحال. Donc غدا ان شاء الله غادي نحاولوا نفيقوا شوية بكري، نبداو التحدي تاعنا وكاننا يلاه بدينا. هادشي اللي كاين في هاد الحلقة هادي، نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد.